بصحة وراحة الشلاضة. لا عندك صحة الشلاضة. الله يعطيني الشلاضة. بصحة وراحة. فيها الخس، l'avocat، البيض مسلوق. البيض مسلوق، دجاجة فخذ، كاين شوية ديال البصلة، شوية ديال الخزو. اه، فيها حتى الدجاج. وانا استعملت زيت ديال فلسطين. زيت ديال فلسطين، زيت بلدية ديال فلسطين. بلدية ديال فلسطين. بصحة والراحة. ودرتي واحدة كيعيطو لها dressing، dressing بالعربية؟ ما عرفتش. انا ما نعرفش. صوص. la sauce ديال السلاطة هاكا. برافو عليكم، حتى هي زوينة. مايونيز وشوية ديال الخل ديال التفاح. اها، عصير ليمون حيت عصير انا الليمون. لقيت واحد نص ليمون في الثلاجة، مزيان. والزيت البلدية ديال وزيت فلسطين. البلدية. والملحة. داكشي اللي كاين. بصحة وراحة. انت ديما كتصاوبي شي حاجة واعرة. شكرا.